قال الشيله مشيوله. انا شوية ارد اعارضه بهذا القرار، اقول انا مثلا هاي المروة ما إلها حدود، ها، والمعروف ما إلها حدود، وخصوصا ويا اليوم هاي القبيلة العريقه التاريخية اللي هي عندها بعد تاريخي، ها، هذه القبيلة انه هاي المروة هي عندها بالذات اليوم مجاويدكم انتم، شو والله واحد احسن من الاخر. والله انا من اسولف عليكم امانه الله ورسوله استحي. ليش؟ لانه انتم لكم قيمة وقدر عندي وعند اهلي وعند اجدادي. اليوم نريد منكم المعروف في المروة والانسانية، وهو اكو تفاوت بين الرمي وبين الكذا، اكو واحد مضغوط عليه واكو واحد جاي قوة واكو واحد ببيته قاعد، انتم تاخذون هذا الحكي بعين الاعتبار. وشكرا جزيلا وجزاكم الله الف خير. ان شاء الله شيخ المروة موجودة. ان شاء الله ان شاء الله. انتم جايين ان شاء الله كلكم عدالة.